This is how we light a cigarette in Jordan. رواحة. Oh, fuck, that's how you light a cigarette in Jordan. I remember زمان كان سويت لقيت ولعت سيجارة بسود نار برا. لقيت يحرق أسامة حرق زبالة. شو أنا سويت؟ جبت دخان ولعت هيك فوق الزبالة. زبالة من بقى حريقة من الزبالة. حريقة ولا من الزبالة. I bet Giceworld, this is how you fix an engine, bro. You want solar? How you solar? بس دموعك. saying. جماعة وديت رسالة يا أحمد. تعال. وديت له؟ تعال. إذا وديت له تعال. مسك هذا شوي. وين راح؟ Two, 300 with the wall. Back with chilling with Osama. And that's facts, y'all. Bro, been a whole day, been uploading like 5 videos a day, bro. وقدر أبو خان دوريك أبوك. احكي له أنا بقيت مع قسون. مين قصون؟ قسون عتومن يسوف. قسون عتومن يسوف. Yeah, bro. هاي مرتي برو. شفته مسكت ايدي برو. مسكت ايده انا وياه هنا زين. ما في بوسة؟ لا بعدي. فا. ما لا هي جت عندي برو. ابوي راح شغل. بمزح برو. فيديو؟ قلت اسوي فيديو سويت. فرهول انا. فا. فرهول بكم التيت. This is معلم يحكي عربية. This is معلم ابو سيارة. نعم. اسمي أنا اسمي أبو حجرة. أبو حجر شو؟ أبو حجر. رايح على الحجر. أنا أبو حجرة. النوس لقيت كنت النوس؟ نوس؟ لا أنا من عتوم. سامي نزل طبعا بستون شوفوا دغري. أنا جيعس جوجزة عتوم. صاحبي. أنا اسمي جوجزة برو. مين عطسة؟ أنا جوجزة. أبوك شو اسمه؟ شي أبو بطاطا. شو اسمه؟ أبو بطاطا. أما شي أم بطاطا. أبو كان دوريك وقال راح يجي على الدار راح أجيب غدا للدار. شي احكي له أنا مشون برو. راح أجيب همبرجر. همبرجر؟ راح أجيب همبرجر هذا والله عن جد. هاللحمة ناعمة بس هو بحطه فوق القلاية برو. همبرجر يعني ماكدونالدز ولا. والله طاح هسه راح أجيب همبرجر. همبرجر يعني لحمة ناعمة حط فوق القلاية ملح بس. خليك في الدار تروحش من هون. لا بدي لا عفاني اروح على الدار. هو بده يجيب الجنزير ويحبسني. بدي شيء يحبسني هنس برا. انت باقي الكلب عشان يحبسك بالجنزير. حاجه حكالي برو حبسني بالجنزير قبل مره. كثير مره. هذا هنس انا برا هسه. لا ما ادريش. طالع. حكى انا هون باردن بده بده ربيني زي الكلب برو. ما عندك هذا. نزل هذا. انزل تحت. دغري شده نزل دغري. والله وش هو مسامة بوجهه. حاطين مسامة شوي. انزل كان. لا خلاص. بس لا تريد. مجموع. وين ما. لا تريد بالكلب. قيس. شو اسمك؟ اسمي ابو حجر. وين كشنيت؟ يعني. وين كشنيت السن؟ شو مالك هذا؟ هي ما انا هذول هو لا يا هذا ما بشتغل معي قاعد مش عادي. علي بكره جاي. ايش يسوي؟ ما مريض علي. اجي بعث بقولي ما جاش يداوم اليوم. مريض هو. شو كنت في يداوم؟ قال لي مريض كان اذنه بتوجع. استاهل. شو اسمه غير؟ انا اسمي شي بالليل ولا بالنهار؟ اسمي بالليل. وين بتنام اليوم؟ شي بالدوان. انا نايم بالدوان. ليش؟ لانه في شبح. شو شبح؟ في شبح بالدار. شفت شبح برو. في كثير شبح بالدار. احنا ننام بالدوان. قيس. يا برو. بيجيش على الشبح يعني؟ في عندك كمان شبح. انا بالوي اجي عندك
ويشوف له شبح بالدار وين شفته؟ بحمام ويقضي قاعدة you know what I'm لا saying. احنا بجيش عندنا. هنا. ايه عندك برو. لا اليوم كان عندي. اليوم الشبح عند الصبح كان قاعد عندي. بقول قيس قدام مسكوه اقتله. حكيت معه اليوم رحت عنده بقينا بقيت برا معه بعدين مشينا قصدي انه ساحة عليك هذا بدي ياكله. رحت عنده. ما الصبح تعال الصبح بكير. لا مش صبح رحت عنده ممكن الصبح داير. صبح بقيت معه بسون. مين؟ عند يونس كان صح. الناس؟ يونس كمان شو بسوي الناس؟ قاعد؟ بقي احكي مع حبيبتي برو. فا يا حول الله. وداه. وديته ما يروحش بكره على الترخيص غير لما ما يفوتش على الفحص غير لما يحكي مع الفوائد. بس ما بروحش غادي قاعد. شو قاعد بقى؟ ودي جمال خلينا نجح جمال. مالك شيخ؟ بقيت شارب مي من الكولر. شو؟ شربت اليوم. شو تغديت اليوم؟ شو تغديت اليوم؟ اكل شو انا سويت سباجيتي. فلافل؟ لا سباجيتي ماكروني طويل. امين. عندي انا الطباخ انا شيف. انا شيف برو. انا شيف. لزق. هات المدلة. حط زيت. حط زيت. زيت بالذات هاي زيت وراك. فاو. الصبح نخد. شي بقعد احكي مع حبيبتي برو. كان صومي. بقعد بصرف مالي. اخذتني معك الصبح. شي تعال انا بقيت معك الصبح شفتنيش؟ سوينا فيديو صح بقينا نصور لا وين الصبح. اسامة ويانا بقينا نلف ورقة زبطة. ورقة وثمان مع مروانة. هات شكوش على الكرسي هذاك. هاي شكو شو. شحكوش ولا شكوش هيك. هاي الكرسي هذا كبير عندك. No I mean ليش في هذا ليش برو ذي تبي الشكوش صار ايدي انا قزعت راسه غسل. غسل هون. والله كاس غسل. برو تروح على الداب غسل. فو نيجي غسل روح على هذا الداب. ايش بدي يصير برو. هاي في تصير فيه فوت غسل من هون. بتعبى وعيتك. عادي بكل اسود انسى. حضرتك بكسر 14 بكسر 14 مشارنا ولا نلاقيه؟ قلت لك الموتور في الموتور وهات بكسر 14 مشارنا مش شادر كيف بدي في الموتور يعني وهسه مش الدنيا امسك كل ساعة وين براغي وين براغي وين هم؟ براغي ايش صدر؟ براغي الموتور شو براغي الموتور؟ شو مدريني وين براغي؟ براغي 14 مشرف صغير يكسر الله الشرف يصير وين براغي صدر وين هم؟ شو جماعة؟ وين براغي فكيت براغي؟ جبتوا معك براغي؟ شو صار معك جماعة؟ ايش بدك اسامه؟ براغي. وين اللي براغي؟ براغي دلو براغي وين؟ مش فكر شو. براغي هون. هاي في عنده. براغي بكم وين؟ هذا براغي شو؟ انا برو هذا في براغي كمان. براغي بكم وين ولا؟ كوب بكم؟ كمان براغي بكم وين؟ الله يطلع عمرك كمان انت واحد نداني لا هي هنداني شو؟ جمال ناداني نصور يصور so I said bet so بقيت اسوي فيديوز اليوم انا وعصام بقينا نلف مروانة اليوم بعدين سرق الدجاجة بعدين جيت هون هاي نصور فيديو ثاني. دجاجة؟ سرقنا دجاجة برو. Nice facts bro. هاي في براهون.
امسكوا الموتور. دقيقة لازم نشوف البرغي بدك شو بغيين. البرغي اصلا مش طول الدنيا. هاي برغي عندك. اشوف. فيديو هو فيديو برو. غني حطي غني موداتين. بنلتين is the duplicate. لا كمل. أغنية on يوتيوب مش حافظ برو. وقف شمال. لف معك. شايفني هو قلني. انت صوت مرة. يا الله يا الله. فاو. لف هندسة. بس. فكو. لا لف. فكو. فكو عادي. No problem. No problem. فاو. فاهم. شو تلفون؟ شو تلفون؟ نعم جدعان. زين حاط فيه هون؟ جدعان عندي 50 برو. 150؟ ابشر. ها. لعيد ميلادك. متى عيد ميلادك برو؟ فاضي اليوم. اليوم اليوم الساعة 10 بالليل. فاو. حضرنا كيكة وقزاز بيبسي. روح. ابشر برو. وشمعة. يا ابشر برو. اشتري دخان حساب. ان شاء الله برو. طفران انا اليوم. شي انا كمان برو. انا كمان برو. يعني انت صاحبي؟ ما كان لا صعبة برو. 5000 وين 5000. ان شاء الله برو. ما قال لي نوس معطيه 50 إن شاء الله وين برو. 50 اعطيك اياه. نو. ابوك اجى. شي انا حيل انا مشون. اي وانا مشون برو. هذا بشوفوه افرفوه هذا بشوفوه بامريكا. كل حدا ان شيكاغو. يحالهم 100 مرة. كل حدا بيشوف هذا الفيديو برو. انت صرت مشهور. مع المية حيتان شوفك الغاد انت. ها؟ على المية حيتان غاد. ما انا عارف عشان هيك راح يشوفه 100 مرة. شو نسوي؟ ايش عندهم الشغل هذا؟ على الارض وكذا وزباله. صور حالك. سويتها لي اليوم. غني حالك. سويتها لي اليوم. انا وياك صورنا مع بعض. شو البستون؟ ها؟ بس. حطيتين. ان الليرتين ايش تري بكيت. واحد ونص خليه يعطيك ليش. نفس شو اعطاني برو. صح؟ صرفتين. شو صرفتين عشان بكيت. اشتري فيهم كيف؟ بس عنديش بكيت هسه يعني زمان اتاني زمان هسه عنديش شيء. صبروا علي يقول هات روح. روح سكر هسه انا سجيت. فرشي انت بفرشي موتور وانا بفرشي اسناني. تسمخ كويس. انا مش كويس. تبني انا انا بمين انت؟ ابن زعتر. زعتر؟ ابو خصم اسمه زعتر صار؟ اسمه عمر زعتر. امك شو اسمها؟ عمر زعتر. امك شو اسمها؟ اسمها ويدة. ويدة. عرفت ويدة؟ هسه جمان ويدة تعرفها جمان هاي؟ امه هاي. اسمها جمانة؟ اسمها ويدة. تعرفها امه؟ ويدة؟ عيدة. امتي اسمها عيدة. جمانة سدع. لها الله كرتمان. قومات. جمانة. عوقة كم عوقة؟ معوقة. عقلها مش براس. الجامعة اسمها كذا. الجامعة هي.
هو معاه سلطة أبغى. انا والله بسبب عنها كل الامراض بتصيب. وانا عملت كل سوحيني ذاك اليوم بالليل. ان شاء الله. لو كيف؟ اوسامة خليها عندك شوي وعلي لي حكيها فوق. ليه؟ وين؟ اجا ابوك اجا ابوك. انا بحكي انا مش هون برو. احكي له انا مش هون برو. برو انا مش هون برو. انا مش هون برو. كل سنة ورجعنا. انا مش هون برو. What's this? سيارة أخضر مش فكرة تاكسي. ها؟ سيارة أخضر مش هو. ايه هو تاكسي جديدة. وأنا مش هون. هي جاي. خليه يجي شو سوي له؟ تمام. اه. مو شوي سامة. ايه. اعطيني اعطيني. لا اعطيني طريقة شوي. خلاص شد شوي كذا وشد وزن بس. سكي شوي سكي شوي. يا حبيبي شوفها. نفس الشغل. نفس الزيت وزعته. شو بخلص كان قال صبي. هو معاه غدار بتروح فيها. كمان. What's up bro? شو هذا وش حطيت؟ منظر؟ لحاله مدالي حط مدالي. لحاله برو. لحاله برو. شغاله؟ شو تغسله كله يعني. هو بالك يا زلمه قبل ما نشتغل. شو ضوء زين؟ شو بقول؟ شغال؟ ورايح؟ أمان تعال. اسبوع؟ مالك؟ مالك شيخ؟ جزيتني برو. غصب اطرح على الشكل. ما برو. اطرح عندك اطرح. ما أنا بديش صور بيج فيه برو. خليه يجي شو سوي له ها؟ يعني كل مرة سيارة عمرك كنت حدا هم منوف هو.
ما غير ولا شي bro. ما غير يا زلمه 13 شهور روح I'm gonna go. انت روح من قوم I'm gonna go. يلا سيكون يلا دزكم مفتوح هات سكن هات سكن. I bet Giceworld been like 20,000 minutes. We're not doing nothing. He just fixing engine, boy. He fixing stuff, bro. And that's facts, bro. I'm gonna end this video because it's too long. Subscribe right now for more videos. We got 400 subscribers, boy. Shout out to Giceworld on 4. That's facts, boy. We ganging this beat, you know what I'm saying? But now we're gonna walk around the middle of the street. Yeah, we ganging this beat, you know what I'm saying? Boy, G-Ice, you know what I'm saying? We going. Almost breaking the house right now. We G-Ice for us, so we gotta do savage. We gotta do savage stuff every day, bro. Shout out to G-Ice. Oh, once a young spider. I bet we go. Oh, we're gonna see what's good with young Spike, bro. No, bro. We're gonna chill with young Spike right now. Hey, young Spike, come back. Young Spike just ran away. I opened the door. Dang. Oh snap, bro. Young Spike just ran over a cat. Oh, fuck, that's gang shit. Young Spike, you got 5 seconds to come over here. I'm gonna close the gate. You're never coming back in. 5, 4, 3, 2. Alright, man, get locked out, nigga. Alright, young Spike getting locked out, boy. Damn. This boy Gice. We're gonna break in the house right now. We're gonna charge my phone, then we're gonna what are we gonna do? Shower, shave my face, upload this videos and hit up my girl. That's facts, boy. Shout out Soon at Tom and the Soof. Shout out my Arab girlfriend. That's facts, boy. Shout out Soon at Tom and the Soof. Bro, the house is empty. The house is empty. I don't know if she's watching my video. I don't know if she's gonna watch this long ass video. But this is the end of the video. And if you really made it to the end of the video, comment. If you made it to the end of the video, comment Gucci oil. How you spell it? Gussi oil. OIL. Gucci oil. Because mechanics be working. Comment Savage Mechanics. Also, yeah, comment Savage Mechanics, bro. It's about G-Ice. We have 400 subscribers. Shout out everyone on Giceworld on fall. I'll upload the video right now. But G-Ice, we ganging this piece. We got Arab do-rag, you know what I'm saying? Oh, you want to check out my hair? This is a check. Check my waves. Check your waves, bro. It's your boy G-Ice, you know what I'm saying? I got these waves, you know what I'm saying? Got these waves. Cool wavy. You know what I'm saying? It's my waves, you know what I'm saying? Check out my waves, bro. Gang in me. Gang. It's my waves right now, you know what I'm saying? You know what I'm saying? Gotta keep that door right. I remember I was bald in November 12, 2017. Now I have hair. If you didn't see my video, check that video. It's called Bald to Dreads. Comment G-Ice. No, search. Go to YouTube. Search Giceworld Bald to Dreads, and that's how you can find that video. It's made in 2017, but like November 2017. I don't really know. But it's G-Ice. It's G-Ice video. You know what I'm saying? Shout out Giceworld. Shout out everyone. Shout out homeboy. Shout out Kiko's man. Shout out Christmas shopping. Shout out everyone. Shout out Touch the Wrench. And shout out my girl. Shout out my wife. Soon at 2 minutes off on 4. Alright, end this video.